السلام عليكم حبيباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم على خير وبخير. وهاد لا فيديو يلقاكم في احسن الاحوال يا رب. مرحبا بكم اليوم معايا في فيديو جديد وغوسيت جدا. اليوم البنات غادي نبارطاجي معكم ميني باستيال اللي فريمون كيجيو غزالين وكيجيو ولدادين، وسيرتو المكونات ديالهم اللي شد بسيطه وسهلين في التحضير. فخليكم تشوفوا معايا المقادير وطريقه التحضير. ونبداو على بركه الله. هنايا البنات اول حاجه خليت الماء حتى سخن، غادي نضيف عليه الشعريه الصينيه. هنا غادي ندير غير باكيه. نتوما اللي كنتو غادي ديروا كميه كبيره غادي ديروا اكثر يعني. وهنايا البنات عندي في المقله كيف ما كتشوفوا معايا خديت بصله كبيره قطعتها رقيقه، وخديت فلفله حمراء وفلفله خضراء حتى ما قطعتهم البنات رقاقين كيف ما كتشوفوا على هذا الشكل. وهنايا خديت الشامبينيون. خلاص الشامبينيون كيبقى لكم اختياري، بغيتو هذا تضيفوا ديروه، ما بغيتوش ما ديروش. الا ما عندكمش هذا تقدروا تضيفوا الشامبينيون المعلب. صافي انا البنات غادي ندير شويه ديال الزيت النباتيه، تقريبا نص كاس. غادي ندير الملحه، وغادي ندير شويه البزار. صافي انا دابا غادي نخلط هادشي مزيان، وغادي نخليهم يتشحروا. هذا تقريبا تشحروا مزيان عاد خيدوهم. صافي انا البنات كيف ما كتشوفوا معايا البصله والفلفله والشامبينيون تشحروا ليا مزيان. دابا غادي نحيدهم. وفي نفس المقلاة البنات هنايا عندي الصدر ديال الدجاج قطعته شرائح طوال. غادي نضيف هنايا البنات معلقه صغيره ديال الزبده، الا بغيتو تعوضوها بالزيت النباتيه ولا بالزيت النباتيه. صافي هنايا غادي نحرك الزبده البنات كتعطي البنه. هنايا غادي نضيف شويه ديال الملحه، شويه ديال البزار، وشويه ديال الثومه. البنات اللي عنده الثومه بودره يديرها حتى هي راه مزيانه، مي هنايا عندي الطريه درت الطريه. وهنايا غادي نضيف شويه ديال الهريسه هكا. صافي هنايا دابا غادي نحرك، خليها غير تشحر هكا واحد الدقيقه. وهنايا كيف ما كتشوفوا معايا من بعد ما تشحر ليا الدجاج هنايا غادي نضيف انا عندي الكروفيت. نتوما البنات تقدروا تضيفوا اي حوت بغيتو. هنايا انا كنت خديت نص كيلو ديال الكروفيت، خليتها كي 6 باش نديكور بهم. من بعد ملي كتشوفوا معايا انايا الكروفيت قطعته على جوج حيت كان كبير. الا كان صغير ديروه كيرليوه غير هكا. مي سيما البنات تقدروا ديروا اي نوع د الحوت بغيتو، ماشي ضروري ديروا الكروفيت. صافي انا هنايا غادي نضيف هنايا عصرت حامضه، غادي نضيف 2 معالق كبار ديال الحامض. من بعد انا هنا البنات عندي الطامه ديال الحوت غادي نضيفها. الا ما عندكمش ما ديروهاش، فاصل عندكم لاطري ديال الحوت ديروها. دابا انا ضفتها غادي نخليها تذوب. صافي انا البنات غادي نخليه دقيقه، ما كاملاش، من دقيقه ان الكروفيت راه ديجا طايب وداكشي. غادي نخليه دقيقه ونطفي عليه. وهنايا غادي ندوز باش نقاد الشرموله ديالي. هنايا درت شويه ديال الربيع، شويه د المعدنوس والقزبور. غادي ندير الثومه. هنايا تقريبا عندي 2 ضربصه ديال الثومه. تقدروا يعني ديروا حتى الثومه بودره حتى هي بحال اللي ما عندوش الثومه طريه ديال الثومه البودره. راه غادي ندير شويه ديال الزعتر، غادي ندير شويه ديال البزار، ملعقه صغيره ديال الكمون، شويه ديال الملحه،
هنايا غادي ندير تقريبا معلقه صغيره ديال الطماطم. هنايا عندي شويه د الحامض. هنا غادي ندير القليل من الشاونيه والقليل من الهريسه، خاص اللي كيبغي الحار يكثر. انا هنايا كنقل على حساب الولاد وداكشي. صافي هنايا غادي نخلط داك الشرموله مزيان. صافي هنا البنات غادي ناخذ الشعريه الصينيه ديالي، خليتها حتى قطرات مزيان. دابا غادي نقطعها هكايا. صافي هنايا دابا غادي ناخذ الزيتون، قطعته حتى هو هكايا رقيق. الفلفله والبصله والشامبينيون. وهنايا غادي نضيف تقريبا هكايا مغرفه هكايا صغيره ديال الدجاج والكروفيت. نزيد شويه. هنايا غادي ندير الشرموله، غادي ندير معلقه هنايا، واللي بقى يعني كميه كبيره غادي نديرها مع الشعريه الصينيه. الشرموله البنات راه كتعطي المذاق. صافي هنايا دابا غادي نخلط مزيان. خلاص بالنسبه للورقه البنات، انا هنايا غادي نستعمل الورقه ديال لاباط فيلو. هنايا غندي نشدها، غادي نقطعها على 4. صافي هنا البنات غادي نخلي الكميه اللي غادي نخدم بها ونمشي الاخر باش ما تنشف ليناش تيبش الورقه. غادي نرجعها الميكا ديالها. خلاص بالنسبه للحشوه البنات خليتهم حتى بردوا، ضروري تخليوهم حتى يبردوا لكم باش ما تقطع لكمش الورقه. هنايا عندي شويه ديال الفرomاج غابي، وهنايا عندي شويه ديال الزبده مذوبه مع شويه ديال الزيت. هنايا البنات غادي ناخذ الورقه ديالي، غادي نوضع نحاول نحشي الورقه هكايا شويه. غادي ندهنها بشويه ديال الزيت، ما تكثروش لان باش ما تجيكمش مزيته هكايا في الجناب. غادي ناخذ الورقه الثانيه. انا هنايا كندير 2 ورقات، نتوما بغيتو ديروا 3 ديروا 3. انا كنفضل ندير هكايا غير 2 ورقات باش ما يجيونيش يعني تجي الورقه كثيره. انا عاود كذلك ندهن الورقه. ندهنوها هكا البنات مزيان من الجناب لان الورقه ديال الفيلو دغيا كتنشف. هنا غادي ناخذ الحشوه ديالي. غناخذ عاوتاني الدجاج مع الكروفيت. الا شفتو الدجاج هكا كبير ماشي مشكل نقصو منه. غادي ناخذ الفرomاج غابي ونعاود نهز الحشوه هكايا من الفوق. صافي هنا دابا البنات غادي نبدا نجمع الورقه، وانتم كدهنوا هكايا بيديكم، سيروا معها غير بشويه. هنا تهزوا لي بجوج. وهنا البنات سيروا معها غير بشويه وانتم كدهنوا الورقه.
هذه الورقه ديال الفيلو حساسه دغيا كتقطع، دونك سير معها غير بشويه. هنا البنات نجمعوها مزيان، نعاود ندهنها هكايا باش تلصق. هنا نبركو مزيان على الورقه، راه دغيا كتلصق، يعني ما كتعذب ما والو. صافي هنايا غادي نهزها ونحيد ليها. فوالا شوف كيفاش كتجي صراحه البنات كيجيو زوينين وكيجيو عامرين كيف ما كتشوفوا. صافي انا هنايا غادي ندهنها هكايا بشويه ديال الزبده والزيت، لان كيف ما قلت لكم دغيا كتنشف باش ما تنشف ليكمش. صافي ونحطها في اللاطه اللي غتدخل الفران. ونعاود معكم وحده اخرى. كما قلت لكم هنايا غادي ندهنها بشويه ديال الزبده والزيت. الناحيه الثانيه هنا غادي ناخذ الحشوه. الدجاج مع الكروفيت، فروماج غابي. الطريقه راه باينه وسهله، يعني ماشي شي حاجه اللي كومبليكي، وفريمون البنات كيجيو زوينين. وسيرتو دابا مع رمضان قرب، يعني ساهلين ويعني ما فيهمش شي حاجه اللي كثيره، راهم اقتصاديين. صافي هنايا نبدا نجمع في الورقه. صافي وهنايا غادي نقلبها. صافي كما قلت لكم البنات دهنوهم باش ما ينشفوا ليكمش. صافي انا غنمشي على نفس الطريقه حتى نكملهم كلهم ان شاء الله ونرجع معكم. صافي هنا البنات كيف ما كتشوفوا معايا من بعد ما ساليتهم كلهم، هنايا غادي نجي ندير شويه ديال الفرماج هكا غابي من الفوق، وحدين غادي نخليهم هكاك حتى هكا نديكوريهم بالحامض والكروفيت، والنص غادي نديكوريه بالفرماج غابي. صافي هنا البنات كيف ما كتشوفوا هنايا ساليتهم، دابا هنايا غادي ندخلهم للفران ونرجع معكم اون فوا دابا ان شاء الله. اي فوالا البنات رجعت لكم من بعد ما خرجت البصله ديالي من الفران. فريمون البنات كيجيو غزالين وكيجيو لذاذين، وسيرتو كيف ما شفتوا معايا الطريقه اللي جد بسيطه نقسم معكم وحده باش كتشوفوها كيفاش كيجيو من الداخل، وسيرتو البنات كيجيو مقرمشين تبارك الله، كيجيو عامرين البنات بالحشوه. فكنتمنى لا فيديو ديالنا تعجبكم، تهلاو في راسكم ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.